السلام عليكم الخوت الحباب داخل الوطن وخارج ارض الوطن. معكم ديما خوكم خالد كيجيكم بالجديد. وانا اليوم غنجيكم بواحد الكلاش لواحد السيد. حنا راه متنخسروش الهضره والعواشر هادي اللي تيقول البياض ديال السلا، الشمكاره ديال السلا، هو اللي راجل، هو اللي ما عرفتش شنو، واللي تقول انا كنبيع الغبره وانا مع المافيا. وانا غنقول لكم شكون هو الخوت الجمهور العزيز ديال خوكم خالد، وعواش لكم مبروكه والله يدخل لكم اللي بقى هادشي في رمضان، يكملوا لينا سيدي ربي الصحه والعافيه وطول العمر. كما غنجيكم خالد خوكم ديما بالحقيقه. انا هذا كلاش لمن الجانيطو اللي بسويسرا اللي تيقول لك ما كاينينش الرجال، ها هو اللي راجل. اسمع الراجل اجانيطو اللي باستراليا، اللي كتمثل علينا، اللي كتعري عنا الوشامات وكتضرب عنا البيضه وكتشرب عنا الويسكي وبشعبان. هذيك هي الرجوله. ترى ما فيكش الروح ديال الرجال. كنتي راجل انت سهل عليك الله مشيتي لاستراليا تتحب راسك راك وصلتي، وانت راه خماس عند هذوك بلا ما نقول لك، عندك هذوك اللي اش كنت تيدير دوك الفعايل، راه هذوك اللي تيكون حاشا كابر مع انا ما كنخسرش الهضره. نتايا بعدا ما فيكش الروح ديال الرجال. كون فيك الروح ديال الرجال ما غتعراش على عباد الله دي باردور وتبقى توريهم الوشام، واشم في عنقك، واشم في جبهتك، واشم ما عرفت فين، كلك وشام. هذيك هي الرجوله. تبين لعباد الله الوشام، وبين لعباد الله نصح الشباب ونصح عباد الله، ماشي كل ساعه تتبين لينا حنا ولا داكشي. حنا راه هنا في المغرب طلعنا براسنا. انت راه كنتي كتقول خطره طنجه، خطره كتعيش في مكناس، تتعاير مكانسه، تتعاير بابا هذاك بابا حماد، تتعاير وراه بزاف عليك ما توصلهمش. جانيطو واش الشماته رانا معاك، راه ما فيكش الروح ديال الرجال. اللي راجل راه ما تيديرش هكاك، وراه تنعرفوا عليك بزاف د الحوايج. كما انت في استراليا كتصحاب راسك ما تنعرفوش عليك والو. راه من الناس الاقدام والحباسه اللي ضربوا العلو في 85 وما خلينا حتى حبس. وحنا راه تعريت لك انا راه تخلع. انا راه عمر شي فيديو نصكم لبستها. واحترم راسك وعرف اش تقول، ولا بينك وبين شي واحد شي حاجه صيفطوا الرساله نيشان ليه. اجانيطو الكلب، راك كلب. ونتايا راه حرفتك تما راه معروفه، راه عند العيالات تتجمعهم عليك، تدورهم عليك، كيصرفوا عليك، تبقى تقول لنا شوفوا انا جالس في هاد القهوه. ما مشيت تجلس مع الرجال وكتجلس مع بلا ما نبقى نهضر. وتنقول لك جانيطو جمع راسك كون راجل. انا راه ما سكتيش وما مركتيش، انا نبقى معاك ديما في الكلاشات. كاين على الكلاش اللي راجل حر راه ما تضربش الغبره قدام العالم. تدير فيديو وتضرب في الغبره وتضرب في الويسكي في الغراب، تحط الويسكي في الغراب خطر تشرب كاس وكتضرب السطر وتجي تقول جوج كلمات وتبقى تخسر الهضره وتبقى تهضر وتجبد لنا الفراده وتجبد لنا جويجه. هذا الفردي وداك الشيء ديال الميكا خصو يكولو وخلع. سير خلع شي وحدين اللي باقيين عاد طلعوا خلعهم. حنا راه ما كنخافوا غير من الله سبحانه وتعالى. جانيطو جوينيطو وترجل. ونسيتي ما داز عليك ولا نسيتي ملي كطلعت في الكارطون وكتغطى بالسما، نسيتي؟ ولا نجبد لك اليوم، انا نجبد لك قصه ديالك غنجبدها لك، حيت انت ماشي راجل. جانيطو الشماته، انت شماته، انت ما بكش الروح ديال الرجال. الرجال كتوصل الرساله للناس اللي غيستافدوا منك، ماشي انت كتقول لهم انا عندي. انا اش عندك؟ يلا بين لينا اش عندك، يلا بين لينا شنو عندك. عندك هادوك الخنزات تيدوروا بك حاشا الجمهور ديالي. هما تيصرفوا عليكم، هما معيشينك. انا مشيت باكستان، انا عند افغاني، انا مشيت العادي، انا تعركت في الغبره، انا بلان، انا غادي دابا للحبس. هذيك رجوله تقول لهم انا دابا راه عيطوا عليا على بلان، ما بلان انا غادي للحبس غادي. وهذاك الشيء شغلك، مشي للحبس ولا ما تمشيش ليه شغلك. حنا عفا علينا الله، حنا تنقولوا الحقيقه. انت ما فيكش الروح ديال الرجال. جانيطو انت شماته كلب احسن منك، حيت انت كنتي راجل غتلبس حوايجك وتغطي راسك وتهضر مع الرجال وكلشي غيقدرك وكلشي غيحترمك. وانت جالس علينا بسطوره الغبره وبالويسكي وشعبان. عباد الله شعبان، واش انت ماشي مغربي؟ انت ماشي مسلم ولا مشيتي تما صافي حسبتي راسك من هذوك الناس؟ وراه هذوك الناس راه احسن منك. هذوك الناس راه تا هما كلهم متبع الديانه ديالو ومتبع الديانه ديالو نيشان، وانت راه شماته ما بكش الروح ديال الرجال. جانيطو
داشرنا حنا تقول لنا انا كنت حداكم نجيب حتى الفرد جاب الفردي كتبينو للجمهور، وجاب هذيك الصغيوره بحال الجويجه الصغيوره حتى هي كتبينها للجمهور. انا نجي ندير السلاح ندير نفعل ودي اش غدير؟ غداشر عباد الله تقول لي انا كنت مع المافيا كنت مع كداك، وهذاك الشيء راه بزاف على كاع ما توصل ليه. هذوك راه رجال هذوك المافيا، انت كاع ما تخدم معاهم ما توصلش ليهم حتى الدبر ديال وسخ ديال رجليهم. انت جانيط الشماته ما بكش الروح ديال الرجال تتمس بالرجال. ما كنت انت في عالم اخر، انت ما بينه وبينك بحر وكتقول شي هضره على الرجال هنا بحال انت عايش معاهم. وكون راجل كنت تحشم على اعراضك. هذاك الشيء التمثال راه معطي لمن على العيالات، والوشام راه معطيها على العيالات. باش تعرف هاد القضيه هادي، هذوك يبغيو يبينوا راسهم معري لابس دي باردوره كلك وشام عنقك قرب عندك دراعك كدا. شكون هذاك اللي دار لك داك الشيء؟ وتذكر شكون دار لك هذاك الشيء، الزلال ديالك. وانا تنقول لك شنو كاين، انت ما بكش الروح ديال الرجال. جانيطو استراليا تنهضر معاك انا من المغرب من سلا، معاك امير خالد مرقب بعزي. انا معاك وغنبقى معاك. شي ما تخرجش تسوق راسك، انا ديما معاك في الكلاش. وانا راه جبت لك على شي حاجه لولاد بلادك تيعرفوك معنى المعرفه، صحابنا ورجال ودوزو معانا الرجوله. انت شماته وغتبقى شماته جانيطو. جانيطو نجيب لك كاميو ديال الحوايج نصيفط لك ندير لكم وديرها لراسك. وبعد عام من المغاربه، بعد عام اليوتيوبرات المغاربه، بعد منهم وديها في روحك. انت بعيد من هادشي. انت هاد ضارب يومين ديال الحبس تتقول لعباد الله انا العصابات انا المافيات انا كذا انا السلاح انا الغبره انا كذا انا وهذيك الهضره سيركولا. راك انت تما حاشا الجمهور ديالي، راه العيالات اللي معيشينك تما. انا ما خصهاش الهضره مع الجمهور ديالي، هما باش عايش انت تما. كتقول لنا مرتي ها بن ولدي هكذا هادي هكذا. شوف انا احتراماتي لولدك واحتراماتي لولادك، انا تنهضر عليك انت بخصوص انت جانيطو اللي كتعيش استراليا، اللي كتقول انا راجل وانا كذا وانا تندير الخير وانا تندير وانا تنفعل وانا واش تدير؟ ورينا شي دليل شنو درتي، عطينا شي دليل قاطع شنو درتي اللي كتقول تندير الخير. ما تدير هذا الخير هذا، والخير كديروها بالغبره مع راسك كتشمو كتقول لهم انا لا صيفط واحد شي حاجه زايده فيا نجيبها شراب نجيبها البينو نجيبها غبره ونفحها وما يدي حتى واحد ما عندي شي حاجه. نتوما الشمايت نتوما ماشي رجال نتوما. بزاف عليك السلاوين، بزاف عليك الرباطيين، بزاف عليك المكانسه، بزاف عليك الرجال الحرار ديال المغرب كامل. بزاف عليك خوتنا كاملين بزافين عليك رجال عليك. شبيك وبين داك المكانسه كتعاير المكانسه كتعاير السلاويين كتقول انا كنت تما نجيب فراد الفردين نجي نتيري بدين امو ندير ليهم نفعل السيركو الراجل ترجل. هذا راه كلاش ليكا جانيطو اجوينيطو. ما تخنعناش حنا بالوشام وتخلعنا بالسطورات الغبره وبالقراعيد الويسكي. راه شوف عايقين بك تنعرفوك اش تتسوى وترجل وعاود ترجل وعاود ترجل. راه هادشي اللي تدير فيه راه ماشي دير الرجال. الرجال ما يديروش هكاك، الرجال راه مغربلين الرجال. شي وشام فيهم شي حجب فيهم شي تخطاط فيهم وديال الموت وما كيبينوش راسهم. ومنهم هاد العبد اللي كيهضر معاك خالد امير انا معاك وغنبقى معاك. ما تدخل بشي حاجه ماشي هذيك انا معاك. علاش؟ انت ما بكش الروح ديال الترجليت. انت دابا قاطع البحر تتهضر واجي هنا وهضر هذيك الهضره. نعرفك راجل واخا يكون فيك 4 متر ديال الطول و2 متر ديال الارض، ما تخافوش حنا تخافوا من الله سبحانه وتعالى. كون راجل وترجل ولا تهضر بشي حاجه عرف الرجال اللي كتهضر عليهم ولا بينك وبين شي واحد شي حاجه قصدو هو نيشان. ما تجمعش الرجال تخلطهم. الشماته الكلب الجانيطو الشماته باش نعاود نقولها. انا ما خصناش الهضره مع الجمهور ديالي، حاشا ولا خصها الهضره مع الجمهور ديالي. انا راه عائلتي كلها عايشه برا وكنفتخروش بهم ما كنتسوقوش ليهم ما ترضاوش بهم بدرهم ما نطلبوهاش ليهم. باش نقول لك اللي كاين ما مخليين حتى بلاد. اوروبا عندي عائلتي كامله في اوروبا، ولا بغيتي نلاقيك بهم نلاقيك بهم. الشماته ترى شماته وغتبقى شماته. عرفتيش علاش انا جيتك بهاد الكلاش هذا؟ حيت ما بكش الروح ديال الرجال. جوينيطو انا تنقول لك ماشي جانيطو جوينيطو. ما بكش الروح ديال الرجال. عايش عا بالمرقه ديال سميتو بلا ما نخسر الهضره. بقات لنا الوشيمات ودي باردوره. انت ما عمري شفتك انا بعدا لابس بيلكم ولا علاش زعما شنو كتبين راسك؟ كتبين راسك وحشومه. كون راجل ترجل حنا راه رجال
ولا قتلنا مع الرجال. وراه العواشر هادي انا راه ما نخسرش معاك الهضره، انا تنهضر معاك تنكلاشيك. عرفتي علاش تنكلاشيك؟ حيت انت دابا في استراليا وحنا في المغرب، وجي حدانا لهنا وقول هذيك الهضره. ما تقولهاش من استراليا، لان نعرفك راجل خذ شي شهر ولا شهرين واجي للمغرب وتشوف حسابك هو الاخر. بلا اللي غنقولوه لك راه ما غنديروش، لا اللي غنديروه راه ما غنقولوش، حيت انت ما بكش الروح ديال الرجال. انت عايش في استراليا ترى علينا انت وتخسر معنا الهضره وتعايرنا حنا. علاش؟ انت قطعتي البحر، انا قطعت كيقول لك قطع الواد نشفو رجليه، ودي راه ما نشفوش رجليك. انت راه عايش تما مع دوك الباغيات، حاشا الجمهور ديالي هما اللي تيوكلوك وتيشربوك. باش تعرف هاد القضيه ديالي، تشرع عنا ضرب عنا بسطورات الغبره في كيسان الويسكي وبشعبان. انت مسلم، انت مغربي انت. الناس مسلمين تيديروا هكاك. وراه معاك خالد امير، وراه نبقى معاك في الكلاش، وانت ما بك الروح ديال الرجال، وانت الشماته وغتبقى الشماته وغتعيش حياتك كلها مدلوله تما. اللهم عضد الخبز في بلادي ونكون راجل، ولا خبزه كامله ونبقى مدلول، راه كيشعب الدل تما. تحياتي الناس ديال استراليا كاملين الرجال، وانت راك شماته. غتبقى تبين لينا المافيات والعصابات وصحاب المطار، هذوك اللي كتبين لنا راه رجال عليك، هذوك ما كيبينوش داك الوشام وتيهضروا هذيك الهضره اللي تقول انت. راه كاينين رجاله جانيطه، واجمع راسك وكون راجل وترجل. العواشر هادي راه نقول لك شي هضره اللي غتمرضك في حياتك، ولكن انا ما نوصلش معاك ليها. علاش؟ انا تنوعيك وتنكلاشيك باش مره اخرى تعتذر للجمهور المغربي واليوتيوبرات المغاربه، وبقى تفرز من الرجال. الرجال راه ماشي بحال لا عين شي واحد قصدو نيشان، مابقاش تجمع عندينا كامله. اجا من هاد المنبر هذا تنعاود نكلاشيك وباقي غنبقى نكلاشيك وما غنوضش عليك ديما كلاش الجانيطو الشماته. تحسيتي براسك واصل دابا، انت وصلتي استراليا تبين لنا الوشام، تقول لنا حنا هادوك بياضق، هادوك دراري صغار، هادوك كدا مكاره، هادوك هكذا. واجي تشوف راه الدار كبيره وعائله، الشماته جانيطو الكلب. راك الشماته الكلب احسن منك، شي كنتي كلب غنعطيك قيمه. الكلب راه درتي فيه الخير تيعقل عليه، وراه انت غتبقى كلب وغتموت كلب وماشي راجل، ما بكش الروح ديال الرجال. مشيتي بهذيك الديانه ديال هذوك الناس واحترامات ديانتهم. انا تنقول لك من هذا المنبر انت ما بكش الروح ديال الرجال، انت الشماته. ترى على عباد الله وتضرب السطورات الغبره الويسكي محطوط حداك كيما كتقول نتايا. والله لا دا شي ريال ما عندي شي واحد، انا نضربها على البينو وبيضه ويمشيو يعاودوها لامهم. هما هذا هضره، هذه هضره تيقولوا الناس ولاد الناس اللي مربين. وحشومه عليك الجانيطو، انت راك شماته وغتبقى شماته وما عمرك غتكون راجل. حيت علاش؟ قال كيبين راسو ماشي راجل. جابت الفردي وجاب داك المترايه من استراليا كتقول لهم هذوك هاد الميكا تخلع عباد الله. حنا دوخنا، حنا راه كاع ما دوخنا، حنا تنعرفوا شنو كاين، تنعرفوا الرجال. شي الرجال راه كاع ما يجبد فردي بينو ولا يجبد. زعما انت في استراليا، زعما انا راه عندي السلاح موجود. وسير الكذاب يا المنافق، راه كاع كذاب ومنافق وما بكش الروح ديال الرجال، وعايشها بالعيالات تما هما اللي معيشينك. انا تنقول لك هذا الشيء من عند خوك خالد امير. تنعاود نأيدك، تنعاود نكلاشيك، ونعاود ديما نبقى نكلاشيك. شي بما تخرج شي حاجه اللي هي ماشي هذيك غنكلاشيك. وباش تجلس تعرى علينا ومع عائلتنا كنتفرجوا، كنت كيتفرج المغرب كامل العام كيتفرج، كتعرى وكتخسر الهضره تدير فيها راه كاو بالبيضاء وكاو بالويسكي. هذيك رجوله؟ راه ماشي رجوله هذه، حاشا ولا تكون راجل. هما عندنا حنا سيادك مدوزين العجب وكيحترموا الرجال وكيحترموا الناس، كيحترموا صغير كبير، يا كبير شانو يا صغير شانو كيحترموه، حيت هادوك الرجال. تحياتي لخوتي كاملين اللي توبرات مكانسه، خويا يونس حيده، يونس نوف المكناسي المجاهدي، الرجال ديال بصح، ولاد مكناس، ولاد فاس، ولاد قنيطره، الرجال ديال بصح ديال جميع المغرب. خويا اسمه محمد السلاوي، احتراماتي ليه. خويا عادل الصالحي، احتراماتي ليه. خالد السلاوي الله يخلي ليه اختو، الله يخلي لك مهمتك اخويا اسمه محمد، والله يشافيك والله يخليك وليداتك. تحياتي للناس د الملاح كاملين، تحياتي للناس د الرباط كامل يتقدم، برنيه الدراري كلهم لدى اسماء ديالهم راه بزاف. اخويا اسمح لي باش نبدلو سميتو، الدراري ديال يعقوب منصور، خويا بتاع القانا، الرجال القدام كاملين تحياتي ليهم. وباقي غنهضر عليكم وناخذ الموافقه ديالكم وندوي عليكم اخوتي. وانا اخوتي جيت كلاش لهاد الشماته ديال جانيطو اللي تيقول البياضق
ما كاينش الرجال، ما كاينينش الرجال، عاود تنزيدها ما كاينش الرجال في الصلاة والرباط وفي المغرب كامل قالك ما كاينش الرجال. ها هو اللي راجل حيت قطع الواد وقالك بغا نشفو رجليه، راه نشفو رجليه وكيتعبوا راه رجلو نشفوه، حاشا ولي نشفو رجليه. راك ماشي راجل الجاليطو، وراك كتبقى ماشي راجل، وخالد غيبقى معاك ديما في الكلاش. انت في استراليا وهنا راه اخبارك كنعرفوها عليك هنا في المغرب قبل ما تمشي لاستراليا. انت كنتي كتنعس على الكارطون، كنتي على بيكوس، انت عاد حركتي ومشيتي زعقتي تما وليتي دابا تتمثل على المغاربه. هادي ترجليت وكون راجل الشماته وغتبقى على الشماته. انت جانيطو ما بكش نروح دير الرجال، انا نقولها لك، انا مكلاشيك، هذا راه كلاش ليك. وجاوبني، الا كنتي راجل جاوبني. انا كنت متبعك واحد المستوى ديالك كان عندك في الاول زوين، ولكن في الاخر وليتي تخرج تتمس بالرجال، وبزاف على هاد الرجال كتمس بهم. وكون راجل وعاود ترجل، وانا غنخليك دابا ومعاك انا العواشر هادي. دابا قريب العصر عندنا في المغرب، قريب يودن العصر وانا معاك. انا غنمشي نتوضا وغادي نصلي العصر الله يقبل ليا. انا ما تخسر لا هضره ما والو، انا نبقى معاك ديما في الكلاش. تحيه لخويا اسمه محمد بن طازوط، الله يطلق سراحك، الله يبين حقك في هاد العواشر ويبين براءتك. وخويا ابراهيم خوك كنطلب له الصحه الجيده ويبقى بصحيحته واللي يعاونوا على خوه ويخلي لهم مهمتهم. وخويا اشرف الله يدير ليه شتا ولد الخير، الله يشافيه. من هاد المنبر هذا كنطالب من وزير الصحه يشوف من حال خونا اشرف، راه عينو كطيح بالدود. المغاربه على قلبكم الحنانه، شوفوا من حال خونا اشرف راه مريض، وشوفوا من حالو اللي غيدير شي صدقه يديرها لله في سبيل الله. راه كتعرفوا دارهم، سيروا عند خونا اسماعيل بن طازوط راه قريب ليه، هو يوريكم دارهم. اللي بغى يتعامل معاه يدير معاه شي خير يديروا معاه في سبيل الله. وخوتي من هذا المنبر هذا كنحيي رشيد الحر، كنحيي الجاعه، كنحيي خويا نوف، خويا طارق، وبيسيان العلاوي والرجال كاملين، واللي ما جبت سميتو يسمح ليا. واحتراماتي للناس د بوقنادل والناس د السله، الناس د الرباط، الناس د قنيطره، د حنحاء المغرب. والسلام عليكم.